السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس معتصم خوالدين من قناة عفيفي للطاقة الشمسية. اليوم سنتحدث عن مقدمة عن الطاقة الشمسية وعن الطاقة الشمسية في المملكة العربية السعودية وعن تطبيقات الطاقة الشمسية الأكثر استخداما، تاريخها وآلية عملها. فخليكم معنا بالفيديو لمتابعة كامل التفاصيل. الطاقة الشمسية هي عبارة عن الضوء والحرارة المنبعثان من الشمس اللذان قام الإنسان باستخدامهما لمصلحته منذ العصور القديمة باستخدام مجموعة من وسائل التكنولوجيا التي تتطور باستمرار، وتعد من أهم المصادر التي يطمح العالم إليها، وتعتبر أيضا الطاقة الشمسية من أكثر أنواع الطاقة نقاء وأكثرها شيوعا في الاستخدام كمصدر للطاقة المتجددة. والآن سنتكلم عن الطاقة الشمسية ومستقبلها في المملكة العربية السعودية. تتمتع المملكة العربية السعودية بمقومات قوية في مجال الطاقة الشمسية نظرا لموقعها في نطاق الحزام الشمسي العالمي كما هو موضح بالصورة. وعملت المملكة مؤخرا على الاهتمام بهذا المجال بصورة أكبر، كما وقعت المملكة متمثلة في صندوق الاستثمارات العامة مذكرة تفاهم من أجل إنشاء خطة الطاقة الشمسية 2030، والتي تعد الأكبر في العالم في مجال الطاقة الشمسية. وتمتلك المملكة المقومات التي تكفل لها النجاح في هذا المجال، بدءا بالمدخلات مثل السيليكا والبتروكيماويات وكمية أشعة الشمس الكبيرة الساقطة على أرض المملكة العربية السعودية. والآن سنتحدث عن تطبيقات الطاقة الشمسية الأكثر استخداما، حيث يمكن استخدام الطاقة الناتجة عن الشمس في الكثير من الطرق والتطبيقات. وسنتكلم عن التطبيقين الأكثر استخداما. الأول ألا وهو تحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة كهربائية عن طريق الألواح الكهروضوئية، والثاني تحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة حرارية عن طريق السخان الشمسي. سنتكلم عن التطبيق الأول، وهو تحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة كهربائية عن طريق الخلايا الكهروضوئية. فما هو تاريخ الخلايا الكهروضوئية وما هي آلية عملها؟ في البداية، الخلايا الكهروضوئية هي عبارة عن جهاز إلكتروني ووسيلة لتوليد الكهرباء من الطاقة الشمسية عن طريق تحويل الإشعاع الشمسي إلى الكهرباء، حيث تم التعرف لأول مرة على الظاهرة الكهروضوئية، وهي الأساس في صناعة الخلايا الكهروضوئية في عام 1839 ميلاديا من قبل الفيزيائي الفرنسي بيكرل. ومع ذلك فقد تم بناء أول خلية كهروضوئية عام 1883 من قبل العالم تشارلز فيرتز، والذي قام بتغليف عنصر السيلينيوم الذي يصنف أنه من أشباه الموصلات بطبقة رقيقة جدا من الذهب لتشكيل التقاطعات، وكانت كفاءة الخلية الناتجة لا تتجاوز 1%. وفي عام 1888 بنى العالم الروسي الفيزيائي ألكسندر أول خلية كهروضوئية مبنية على أساس التأثير الكهروضوئي الخارجي. ولاحقا في عام 1921 حصل العالم ألبرت إينشتاين على جائزة نوبل في الفيزياء على ورقة بحثية متعلقة أيضا بالتأثير الكهروضوئي. ولقد تم تطوير الخلية الكهروضوئية بمفهومها الحديث في عام 1954 في مختبرات بيل في الولايات المتحدة الأمريكية، وقد صنعت لأول مرة خلية كهروضوئية ذات كفاءة عالية. وفي عام 1958 تم إضافة الخلايا الكهروضوئية إلى القمر الصناعي فانغارد لتكون مصدرا للطاقة لشحن بطاريات القمر الصناعي ولتمكينه المكوث لفترة أطول في الفضاء الخارجي. وكان استخدام الخلايا الكهروضوئية في هذه الحقبة على نطاق واسع في مجال التطبيقات الفضائية. ولاحقا في عام 1960 أنجزت شركة هوفمان إلكترونيكس خلايا كهروضوئية بكفاءة تصل إلى 14%. وفي عام 1963 أنتجت شركة شارب خلايا كهروضوئية من عنصر السيليكون بكفاءة عالية. وفي عام 1982 أنشئت أول محطة شمسية سعة 1 ميجاوات في كاليفورنيا بالولايات المتحدة الأمريكية. ووصولا إلى وقتنا الحالي تطورت الألواح الكهروضوئية وقلت تكلفة إنتاجها مقارنة بالسابق، وارتفعت كفاءة الألواح الكهروضوئية لتصل إلى 23%، وأصبح من المجدي اقتصاديا استخدامها على شكل محطات كبيرة ومتوسطة وصغيرة لتوليد الكهرباء. والآن سنتكلم عن مبدأ عمل الخلايا الكهروضوئية.
تحتوي أشعة الشمس على الكثير من الطاقة والحزم الضوئية، منها ما يسمى بالفوتونات، وتنطلق أشعة الشمس محملة بالفوتونات والمكونات الأخرى باتجاه الأرض، وبإمكانها تلبية احتياجات كوكب الأرض كاملة من الطاقة الكهربائية. وتعرف الخلايا الكهروضوئية بأنها أداة إلكترونية مصنوعة من أشباه الموصلات تتشكل عبرها فرق من الجهد عند تعريضها للضوء، ويتولد عنها تيار كهربائي ترتبط قيمته بمعامل امتصاصها للضوء، وعند توصيل حمل كهربائي ما بين طرفيها يتكون تيار كهروضوئي مار، وبالتالي تستطيع الطاقة الكهربائية الناتجة من تشغيل الأحمال. وتتكون الألواح الشمسية من العديد من الخلايا الكهروضوئية، وتتكون الخلية الكهروضوئية من العديد من الطبقات، أهمها الطبقتان الرئيسيتان ويرمز لهما بالرمزين N و P، حيث N تمثل مادة السيليكون التي يكون فيها عدد الإلكترونات هي الغالبة المادة الإلكترونية، و B تمثل مادة السيليكون التي يكون فيها عدد الفجوات الثقوب هي الغالبة المادة الثقبية. ويدعى سطح الالتماس بين N و P بمنطقة الملتقى الرئيسية العبور لحاملات الشحنة الإلكترونية السالبة والثقوب الموجبة. وعادة تضاف إلى السطح الأمامي الماص للخلية طبقة شفافة للضوء، وذلك لزيادة شدة امتصاص الضوء، وبعدها تضاف إلى سطحي الخلية الأمامي والخلفي طبقة معدنية من الألمنيوم مثلا لتشكيل أقطاب الخلية الكهروضوئية. ويراعى عند إضافة الطبقة المعدنية إلى سطح الخلية الأمامي عناية خاصة بحيث لا تحجب الضوء، وهي تشكل مساحة لا تتجاوز 5% من سطح الخلية، في حين يغطى السطح الخلفي للخلية كاملا بالطبقة المعدنية. ويمكن تفسير عمل الخلية الكهروضوئية فيزيائيا كما يلي: عند امتصاص كمية كافية من فوتونات الضوء أو الإشعاع الشمسي تتحرر بعض إلكترونات وثقوب الشبكة البلورية لمادة السيليكون، ويرافق ذلك تغيرا في الطاقة الحركية الداخلية لها. وعند اقترابها من الملتقى الإلكتروني الثقبي منطقة العبور فإن الأزواج الإلكترونية المكونة من إلكترون وثقب تتحرك بشكل جماعي حسب شحنتها إلى الطرف المناسب في الخلية N أو P بالترتيب، وبذلك يستطيع عبور المجال الكهربائي الداخلي فرق الجهد، وينتج عن ذلك تدفق تيار كهروضوئي يمثل حاصل ضرب فرق الجهد بالتيار الناتج عن الخلية. ومن الجدير بالذكر بأن الطاقة الكهربائية الناتجة عن الألواح الكهروضوئية هي كهرباء تيار ثابت DC، ويلزم استخدام العواكس الشمسية للحصول على الكهرباء المتناوبة أو AC المستخدمة في المنازل والمحلات التجارية والمصانع. والآن سنتكلم عن التطبيق الثاني للطاقة الشمسية، وهو تحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة حرارية، ويتم ذلك عن طريق السخان الشمسي، حيث السخان الشمسي هو الوسيلة لتحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة حرارية واستغلالها لتسخين المياه. فما هو تاريخ السخان الشمسي وما هي آلية عمله؟ تاريخ السخان الشمسي: هناك سجلات لسخانات شمسية في الولايات المتحدة الأمريكية، والتي يعود تاريخها إلى ما قبل عام 1800. وفي عام 1896 في الولايات المتحدة الأمريكية في كامب كلاركس في بالتيمور تم صناعة أول سخان شمسي بصورته الحديثة كما هو اليوم. وفي عام 1920 في ولاية فلوريدا وكاليفورنيا ازداد الاهتمام في تسخين المياه عن طريق الطاقة الشمسية، وتم إنتاج أول مصنع لتصنيع السخانات الشمسية بصورة تجارية. فما هو مبدأ عمل السخان الشمسي؟ السخان الشمسي هو العنصر الأساسي في تحويل الطاقة الشمسية إلى طاقة حرارية. وتتكون السخانات الشمسية من مجمع يقوم بتجميع الأشعة الشمسية الساقطة عليه، ويتم تركيب هذه المجمعات بحيث تكون كمية الأشعة الشمسية أكبر ما يمكن. ويتم تمرير المياه في داخل المجمعات عن طريق أنابيب سوداء اللون كي تقوم بامتصاص أكبر كمية من الحرارة، ومن ثم تنتقل هذه المياه الساخنة إلى خزان المياه الذي يكون في العادة موجودا أعلى المجمع، فتصعد المياه الساخنة التي تصل حرارتها إلى حوالي 100 درجة مئوية إلى أعلى الخزان بسبب فرق الكثافة بينها وبين المياه الباردة، في حين تحل مكانها المياه الباردة في الأنابيب
ليتم تسخينها. وعند الحاجة إلى هذه المياه الساخنة تنتقل من الخزان إلى مكان الاستخدام في داخل أنابيب المياه، إما طبيعيا أو باستخدام المضخات، ويتم ضخ الماء البارد مكان الماء المفقود من خزان الماء الرئيسي أو من البئر. ويكون خزان السخان الشمسي في العادة معزولا كي يقوم بالاحتفاظ بحرارة المياه في داخله في الليل أو في حالات غياب أشعة الشمس في الشتاء. وفي النهاية نود أن نشكركم على حسن متابعتكم للفيديو، والرجاء عمل لايك وشير وسبسكرايب لمتابعة كل جديدنا. كان معكم مهندس معتصم خوالدة من قناة عفيفي للطاقة الشمسية.